كلش تعجبني صراحتك. طبعا حب، ماكو داعي للف والدوران والكذب والحبكات. انا ما حد يستاهلني، انا استحسف روحي بحد، يعني احكي لك الصراحة. على من؟ كلامك عين العقل، اي والله حبي، خاصة بهذا الوقت. لو قبل اي نقول بيها، يعني اكو عالم براسها خير. حاليا مع احترامي للجميع، بس كلها تدور يعني 6000 وحدة عنده. على اي اساس انا ابقى ويا شخص عنده مليار وحدة او انتظر يجيني السرة؟ ماكو داعي، ابقى وحدي طول عمري احسن لي، ولا اتورط هيك ورطة. والله احنا هسه بهالوقت سنابه رقمه هاي خالهم بالسرة، فلان بهاليوم، فلانة بهاليوم. على شنو خاله روحي ويا هيجي عالم؟ مستحيل. يوك ابو حاتم، اي والله ما حد مقلبني، خاصة من امثالك، لانه يدور وحدة مثل امثاله. انت 4. لا، كل اصابعك سوا. رجاء لا تقول لي هاي الكلمة، رجاء. انت بالذات عندك هسه مليار وحدة، مبين من شكلك، فلا تقول لي هاي مال اصابعك مو سوا. يوك هسه احنا بهالوقت كل واحد عنده 60 وحدة، تمام؟ ماكو. اي موجودين بس مو بالعراق. الدنيا بعدها بخير واكو عالم صحيحة، بس مو بالعراق، مو بالعراق، خارج تلقى اكو صدق وفي، صدق يريد يتزوج، صدق يريد يحب مثل الاوادم، بس هنا بهذا الوقت ابدا ماكو. يعني باعوا، انا ما اريد احكي واقول، بس اني لايفي والمسجات اللي تجيني يعني عالم توها متزوجة، توا يعني لو مرته حامل، لو عندهم طفل عمره شهر، لو تو خاطب، لو قاطع مهر، يدخل ويريد يسوي علاقة. انت تريدني أأمن بعد؟ يعني انت شلون تفكر؟ اني دا اشوف هيك عالم بعدهم ما متزوجين او بعد ما مال من زوجته.